بالطبيعة يظهر لي بعد ال faux pas اللي عملناها contre Stade Tunisien ما علينا كان نديركو ونحققوا الانتصار. يظهر لي الترجي جمعية كبيرة، ما تنجمش تعمل زوج مقابلات خايبين ورا بعضهم. ان شاء الله طويناها صفحة الملعب التونسي، عندنا مقابلة تو غدوة، ان شاء الله نكونوا حاضرين وننتصروا. يظهر مش كان trois matchs في الجمعة، يعني عندنا période قاعدين نلعبوا برشا، en plus ننساوش اللي كنا عملنا voyage طويل لتنزانيا وبعد direct وصلنا مشينا للقصرين، يعني يفرقوا، يعني c'est pas facile باش تعمل 4 ولا 5 سوايع في ال car ما بين aller retour وتعمل presque 12 ساعة زادة في الطيارة، c'est pas facile. يظهر لي ان شاء الله نكونوا حاضرين، خاطر كي تبان الكورة يتنحى التعب ويتنحى كل شيء. ان شاء الله نكونوا حاضرين، plus important نلقاو ال fraîcheur ونسجلوا من الاول باش نقعدوا نجريو المقابلة كيما نحبوا احنا.